اهلا بيكم في قناة لولي بابس. النهاردة معانا قصة جميلة جدا. كان في واحدة اسمها خيا وكانت بتكتب قصص وروايات، وكانت في يوم قاعدة بتفكر في قصة جديدة. لكن خيا سرحت شوية كده وبصت قدامها ولقت صورتها مع باباها وهي صغيرة، وكان باباها مسافر. وقعدت تكتب في قصص كتير وتقطع الورقة وترميها. وكانت خيا مرهقة جدا من التفكير وقالت هتريح شوية. لكن وهي قاعدة كان في ورقة على المكتب، والورقة دي اتطبقت لوحدها واتحولت لحمامة. لكن خيا كانت بتدور على الحمامة دي في وسط الورق، وطلعت من الناحية التانية لقت نفسها في عالم تاني خالص، وناس كتير لابسة بدل سودا وملهمش ملامح في وشهم، وكانوا ماشيين في اتجاه واحد، وهي مشيت في الاتجاه المعاكس علشان تعرف آخر المكان ده ايه. ولقت باب وفتحته، ولما دخلت لقت واحد فيهم لابس زي باباها بالظبط. وبعدين خيا لما بصت في المراية لقيته فعلا شبه باباها جدا، وخافت منه وجريت. لكن لما جريت وراحت عند الباب وقفت شوية كده علشان تفكر انها ترجع له تاني. لكن في اللحظة دي كان في 2 شدوها من جوه، والاتنين دول ادوها جاروف واجبروها على الشغل. وبصت خيا لقت ناس شغالين كتير، واجبروها انها تشيل عملات بالجاروف ده وتروح ناحية فرن وترميه. لكن في اللحظة دي خيا لقت الحمامة طلعت من شباك فوق الفرن. وفعلا خيا ابتدت ان هي تحط العملات دي في الفرن وتقفل الفرن. لكن خيا كانت عايزة تهرب منهم بأي طريقة، وقدرت خيا فعلا انها تطلع فوق وتطلع من الشباك ده. وبعد ما طلعت خيا اكتشفت ان هي في قطر ماشي بسرعة. بعد كده الناس دي كانت بتجري ورا خيا، لكن خيا هربت منهم ولقت نفسها في العربية الأساسية بتاعة القطر اللي المفروض يبقى فيها سواق، لكن ما كانش فيها حد. وكانت دايما طول الوقت شايفة الحمامة وعايزة توصل لها. وفكرت خيا انها تطير القطر، وفعلا عملت كده. وسرعة القطر زادت وابتدى يرتفع فعلا عن الأرض. وكانت خيا مبسوطة شوية انها هتقدر تهرب منه. لكن خيا بعد شوية لقت القطر اتهز ولقت الناس دي لسه بتجري وراها. وفكرت خيا انها تفصل العربية الأساسية عن بقية العربيات، وفعلا خيا عملت كده، والقطر طار فوق جدا وابتدى يروح في الاتجاه بتاع الحمامة. وخيا استريحت نفسيا وحست انها كده انقذت نفسها، وقدرت تهرب من بحر خيالها. وبعد كده خيا اكتشفت ان كل ده كان حلم، لكن استفادت منه بالقصة اللي هي هتكتبها. هي عرفت هتكتب القصة ازاي. وبكده تكون خلصت حلقتنا. ياريت اللي مشتركش يشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، وياريت تعمل لايك وما تبخلش علينا بتعليقك الجميل.